يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخ الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. مرحبا بكم مع موجبات الجنة. يا رب يا ذا المنة، أدخلنا الجنة وقربنا إليها، وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اليوم مع سبب من أسباب دخول الجنة، إنه زيارة الأخ لأخيه في الله. إن المحبة في الله، الحب في الله، هو أوثق عرى الإيمان. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. هناك منابر من نور يوم القيامة تنصب حول عرش الرحمن. أتدرون لمن؟ إنها للمتحابين بجلال الله. الله أكبر. هذا الحب الذي لم تربط القلوب فيه لأجل مصلحة ولا لأجل أمر من أمور الدنيا، إنما لأنه يحب الله وقريب من الله، قربت منه وأحببته، وأريد اللقاء به على أرائك الجنة في الجنة يوم أن ينزع الله من قلوبهم الغل، إخوانا على سرر متقابلين. يقول صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم برجالكم في الجنة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. من هم؟ قال: النبي في الجنة، والصديق في الجنة، والرجل يزور أخاه في ناحية المصر، أي في أي قرية أو مدينة بعيدة في ناحية المصر، هو في الجنة. نعم، هو في الجنة. هؤلاء هم الرجال في الجنة، ويدخل أيضا في ذلك النساء. ويقول صلى الله عليه وسلم: من زار أخا له في الله ناداه مناد أن طبت وطاب ممشاك، وفي الحديث: طابت لك الجنة. ويقول الله سبحانه في ملكوته سبحانه، يقول: عبدي زار في وعلي قراه. القراءة أن أقدم له ضيافة وعلي قراه، ولا يرضى جل وعلا لعبده هذا إلا الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وفي الحديث: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد، الله أكبر، ناداه مناد أن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. إذن نحن إذا زرنا المؤمنين في بيوتهم محبة، إذا قطعنا الفيافي والقفار زيارة لمؤمن ليس بيني وبينه لا نعمة أربها ولا أردها ولا دينا أطلبه، إنما هو لله وفي الله، وكان الطريق إلى الله، كان الطريق أيضا يوصل إلى الجنة، يوصل إلى الجنة. تبوأت من الجنة منزلا. إننا في زمن بات البعض منا إذا زاره أحد إخوانه ظن أنه يريد قرضة أو يريد شفاعة فينقبض قلبه ولا يتهلل، وإذا جلس عنده يجلس النصف الساعة والساعة ولا زال المضيف متوجسا من الضيف خشية أن يطلب منه. فإذا قام يريد الرحيل قال: تامر شيء؟ تطلب خدمة؟ قال: لا، أتيتك لله. بعد ذلك تتهلل وتستهل وجهه ويذهب عنه الانقباض، لأن البضاعة الجميلة للمؤمنين الزيارة في الله. وأنا أوصي كل من أراد أن يزور في الله إذا سلم عليه قال: زرتك في الله، حتى يبين له إنما هو الحب الصادق في الله هو الذي دعاني إليك حتى أسمع النداء
طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا، وإلى سبب آخر وموجب آخر من موجبات الجنة فإلى هناك. وفي الرحلة إلى الجنة أيضا ولا زلنا نسير، من موجباتها أن تحتسب الآلام. لا بد في الحياة من فقد. هذه الدنيا ما حلت إلا أوحلت، ما ولدت إلا يتمت، ما جمعت إلا فرقت، وهذا بقضاء الله. نحن لا نتهم الدنيا، فإن الدهر هو الذي هو الدهر سبحانه، هو الذي يصرف الأقدار ويصرف الليل والنهار. فقد الأحبة، فقد الأصفياء، ابن، أخ، أم، صديق، إن هذا كله سبب من أسباب دخول الجنة. ما لعبد المؤمن إذا فقدت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة، حديث صحيح. إذا فقدت شيئا من أصفيائك في الدنيا فلا تطل على قبورهم البكاء، عليك أن تحبس النفس عن الجزع وأن تحتسب الأجر عند الله. ولذلك جاء رجل إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام بابن معه، فلذت كبده، ثمرة فؤاده، فقال الحبيب له مداعبا له: أتحبه؟ قال: أحبك الله يا رسول الله كما أحبه، أي أن حبي لهذا الصغير بلغ منزلة ومرتبة الله يبلغك إياها فقط. فافتقده يوما فسأل عنه فقالوا: مات ولده. ثم لقيه، انظر العزاء، قال: أما يسرك، أي عند صبرك، ألا تأتي بابا من أبواب الجنة إلا رأيته، أي يفتح الباب لك. ألا هذه البشارة أليست تربط على قلوب ذاك الذين يجزعون عند وقوع الآلام وفقد الأحبة؟ ولذلك أيضا الحبيب أخبرنا أن من احتسب ثلاثة من الولد، من احتسب ثلاثة من الولد دون الحنث دون البلوغ لا زالوا صغارا، قال: إلا وجبت له الجنة. وفي رواية: ما ولج النار، أي لن يلج النار ذاك الذي احتسب ثلاثة من الولد. وأبشر النساء الصابرات المؤمنات القانتات أنه حتى السقط الذي لم يكمل كمالا كاملا في رحم أمه، إذا سقط ولد ميتا، إنه من الأبناء الذين يجرون أمهاتهم بسررهم إلى جنات النعيم. الاحتساب يجعل الحياة لها لذة، ويكفي أن الذي أعطى هو الذي أخذ، الذي وهب هو الذي رد ما أعطى ليبتليك وليعلم أينا يسجد قلبه في محراب الرضا والاحتساب. وهناك سؤال: هل عندي أو عندك خيار آخر غير الاحتساب؟ يعني الإنسان إذا فقد أبناءه أو أصفياءه، أم، أب، أخ، زوجة، بنت، ولد، إذا فقدناهم هل عندنا من خيار آخر؟ نقول الصبر، أو ليس هناك شيء إلا الاحتساب. فاختر الاحتساب فإن جائزته الجنة. وتذكر أن من موجبات الجنة احتساب الأصفياء الذين يموتون. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.